حبيبه حبيبه. جلسي يا ماما، جالسه. صافي بنتي، صافي صافي، حبيبه حبيبه ديالي. دوزوها عليك هاد السنينات هادو، ياك ما عندك خاطر. صافي صافي بنتي، صافي. تسناو ال médecin عاد غادي تشوفها. دابا يلاه عبرناها، دابا صافي عبرات ليها الطول ديالها، ودابا غادي نتسناو الطبيبة تشوفها. حبيبه كبيره. ما عندهاش الخاطر. صافي صافي. مالكي ما عندكش الخاطر؟ مالكي مالكي ما عندكش الخاطر؟ واو واو. واحد، جوج، ثلاثة. ما عندكش الخاطر، ما عندكش الخاطر، ما عندكش الخاطر. كتشوفها في مامي، هي باغا تشوفها. انتي بكايه، انتي بكايه، انتي بكايه. اهلا وسهلا كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم اختي؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، ما عاود صورت معكم البارح، ما عاود صورت معكم والو من البارح فاش ديت الماس. كيف ما شفتوا ال pédiatre ديالها صراحة مرضات ليا تقريبا هذه واحد السيمانة باش ضربها البرد. نهار كنا خرجنا مشينا للبحر في الرباط، ديك البلاصة تما كان قريبه حدا البحر، وانا ديتها لابسه حويجات خفافين. صافي اختي مرضات ليا، بقينا معطلين تما حتى الليل عاد جينا. تما خدات الدقة، واخا لا غد لي مشينا للبحر وعامت ما كان باين عليها والو، mais من بعد بدا كيتزاد عليها الحال. وانايا اللي خلعني هو الحرارة، بدات كتطلع عليها الحرارة تقريبا راه كيما قلت لكم شي سيمانه وهي فيها السخانه، مرة كتهبط مرة كتطلع مقابلها هكذا. كنفيق في وسط الليل كنعبر ليها، كنعطيها ال suppo ديال Doliprane. ولكن والبارح بيت الليل كامل البنت كتقلب بالسخانه. الصباح عبرت لها كنلقى 39. اختي صافي بابا قال لي هزي البنت، ما يمكنش نبقاو بحال هكذا، حيت اختي انا من النوع ديال les mamans اللي ماشي غير كتمرض ليا بنتي كنهزها كنجري بها للطبيب. ما كنبغيش البنات، كنتفادى ما امكن انني هكا نديها للطبيب، انني نعطيها les médicaments. باقا صغيرة، المناعة ديالها ما بغيتهاش تبنى ليا على الدوايات وعلى les antibiotiques وراكم عارفين. فكنحاول انني نداويها بشي حاجة طبيعية، زويته بلديه مع الثومه القرفه. كنتبع داكشي اللي كتقول لي ماما، تبارك الله ما شاء الله عندها l'expérience، فكنتبع داكشي اللي كتقول لي والحمد لله. واخا راه الماس ما شاء الله تبارك الرحمن، هذه المرضى الثانية اللي مرضت لي، والمرة الاولى كان غير ضربها البرد غير شوية خفيف وداويتها بنفس الطريقة كيف ما قلت لكم. ولكن هاد المرة فاش بدات كتطلع لها سخانه بزاف صافي تخلعنا عليها. باباها قال لي هزيها ديها سيري عند ماماك غنوصلكم، انا خدام حيت كان déplacement داكشي علاش ما مشاش معايا، كان ضروري خاصو يديبلاصا لمدينة اخرى داك النهار، يعني غيقيل النهار كامل تما، داكشي علاش وصلني لتماره. صافي ماما مسكينه هي اللي داتنا لل pédiatre ديالها وداكشي، دوزت ليها والحمد لله. المهم قلباتها كاملة ال pédiatre ديالها، الودنين، قلباتها vraiment كاملة، صدرها كرشها ظهرها، حلات لها la couche فلاتها مزيان، ولقات بان الحلق ديالها طايب، هو اللي داير ليها هذا المشكل ديال عندها infection في الحلق. داكشي اختي علاش كانت السخانه كتطلع ليها، انا كنحاول نهبطها غير ب suppo، ولكن واحد الوقيته صافي راه السخانه ملي كتطلع بزاف جاتني appel ويتقطع ليا التليفون. قلت لكم البنات ملي وصلت ليها الحرارة 39.5 صافي تخلعنا، هي باش ديناها صافي خرجت ليا هاد الدويت هادو. هاد ال sirop هذا vraiment خطير بالنسبة للكحبه، حيت هي كان عندها السخانه كتطلع والكحبه ونيفها كيسيل. هذا كان جابوا ليها باباها قبل تقريبا شي 3 jours هكذا، جاب لها هذا Posidrail vraiment خطير للكحبه. وهذا قلتها لل pédiatre ديالها، قلت لها راه كنعطيها Posidrail، قالت لي راه مزيان راه كنت غنكتبو لك صافي غير عطية ليها. وخرجت لي هذا Neurodol، خرجت لي Humer على حساب هذا الماء ديال البحر. على حساب mouche à bébé، حيت كنديرها ليها. voilà، خرجت ليا هذا اختي، كندير ليها mouche à bébé حاشاكم باش كن aspirer لها داكشي اللي في النيف ديالها. راكم عارفين الوليدات الصغار ما تيقدروش يخرجوا داكشي. وخرجت ليا الحاجة اللي ما كنبغيهاش وكنتفادى انني نعطيها لبنتي زعما منين تزادت، هي l'antibiotique. ولكن ما عندي ما ندير، infection في الحلق، ف obligatoire انني ندير ليها l'antibiotique. عطاتني فيه traitement ديال 10 jours، ونعاود ديك الساعة نردها ليها باش ندير ليها contrôle وتشوف الصحيحة ديالها كيفاش بقات. عرفتوا مسكينه بحال كتعرفني حتى انا راه ما كنبغيش الدوايات، كنشرب ليها هادشي بزز البارح واليوم الصباح. فصبحات بعدا شوية الحمد لله، السخانه الحمد لله هبطات. وهذا الشيء و l'antibiotique حتى هو قلت لكم كنعطي لها. المهم هادشي كله كنديروا لها. هاد mouche à bébé البنات كنت واخداها ليها قبل شحال هادي، كانت تروحات ليا، نيفها بقى كيسيل صافي، وجابها لها باباها بعدا الحمد لله والشكر لله. باباها في ال domaine اختي، هو اللي كيجيب هادشي كامل، هو اللي كيجيبو. ما خديت حتى شي حاجه. هذا عطاتو لها ال pédiatre ديالها، mais صراحة راه déjà عندي، ولكن عطاتو لها ال pédiatre ديالها هاد المره. كما قلت لكم باباها في ال domaine، هو اللي كيجيب هادشي. انا اختي عندي الدويات في الدار مكركرين، les vitamines، المغنيسيوم، كلشي كلشي، حيت كيف ما قلت لكم باباها في ال domaine. ولكن كنتفادى ما امكن ما نعطيهاش اختي الدواء، وانا براسي ما عنديش مع الدواء. كنحاول نخلي المناعة ديالها تخدم راسها، فهمتوا؟ يعني كنداويها بشي حاجة طبيعية في الدار، حيت الدراري صغار وتبقاي من الصغر وانت كتعطيهم les antibiotiques راه كيبقاو دائما غير مرضو. خاصك تهزي الطبيب l'antibiotique عادي براليك، و l'antibiotique راه كنخاف منه انا بزاف، داكشي علاش. المهم دابا نتمنى تولي بخير وعلى خير. راه من البارح اليوم كاين تحسن، اللهم لك الحمد. وشكرا للبنات ديال الانستغرام. اختي نتوما راه غبرت عليكم، ولكن راه في انستغرام حاضره وبقوه. شافوا الفيديو فاش يلاه ديتها وداك الشيء، بقاو كيدعيو ليا معاها وكيسولوا ليا فيها. الله يكبر بكم. لا كنتو كويدات نتوما من الانستغرام، شكرا لكم حيت كتبعوني وحيت كتعطيوني دعيوات زوينين. سبحان الله فاش كيمرضوا الوليدات حتى حنا كنمرضوا معاهم. والله الا البارح تقيات ليا بالليل فاش كنا عند ماما في العشيه، وفاش جيت لداري عاوتاني تقيات، جاتني البكيه. بقيت كنقول الله يسمح لينا من الوالدين، فاش كتشوفي بنيته صغيرة مريضه وداك الشيء سبحان الله قلبك تيتزير عليك. كنقول كون غير مرضت انا وما تمرضش ليا بنتي، ولكن الحمد لله على كل حال، مريضه خفيفة ظريفه، اللهم لك الحمد. دابا دوز ان شاء الله. اختي انا راه حساسة دغيا كنتاثر، الله يسمح لينا من الوالدين. المهم اختي ما غاديش نزيد نطول عليكم، بغيت غير نكمل لكم الفيديو. والله ما عرفت شنو غنصور لكم اليوم، الا ما صورت لكم اليوم والو غدا ان شاء الله ندير معكم فيديو ونكمل معكم زعما التصوير. وهذا ما كان، خليكم معايا وما تنساوش تخليو لي des messages زوينين، des commentaires زوينين. اختي بغيت فيهم غير دعيوات زوينين مع بنتي، اغلى ما عندي في هذه الدنيا هذه. وشكرا لكم، انا عارفاكم كتحماقوا على الماس وكتخليو ليها des commentaires زوينين دائما فاش كنصورها واخا ما كنتش كنبينها. وهذا ما كان، الحمد لله على كل حال. يلا كويده تخليكم معايا. صباح الخير، صباح النور اختي. كنقولوا الجمعة كنقولوا كسيكسو، واخا كليتو غير الجمعة اللي فاتت، صبحت اليوم vraiment مشهياه، قلت علاش لا ما نديروش. وتا المسيو صراحة تشهى، شحال هادي ما كلا. انا مازال كليتو عند ماما الجمعة اللي فايته، هو كان en déplacement donc ما كلاهش. جاب لي هنا الحيمات، هو اللي تشهاه باللحم حمص. اختي ما كاينش شي كسكسو بلا الحمص، ضروري كيعجبني. ايوا صافي كريعه وخضيره على قدنا. هادو البنات راه ما كناكلوهمش، ولكن ضروري انا ما نديرهم في الكسكسو. كل حاجة سبحان الله كتطلق البنه ديالها. بقات لي غير ربيطه ديال الربيع دابا نديرها من بعد. ايوا اختي نمشي نصب دابا اللحيمات، هما الاولين اللي كيشدوا الوقت، ونخليهم كيتقلاو داكشي، وندوز نجمع الدار عاد نجي نرمي الخضره. انا راه كنضرب هنا وهنا اختي باش كنستغلوا الوقت. الا اختي ما قليتيش اللحم بحال هكذا مزيان ما تعوليش كسكسو غادي يجيك اختي بنين. قلي لي العطريه مع اللحم مزيان مزيان، عاد روي بالماء سخون وخليه ديك الساعة شوية، وغادي نرمي الحمص. ايوا اختي اكيد فاش كنقولوا الجمعة كنقولوا البخور. هنايا شعلت هاد الجمر هذا وغادي ندير هاد البخور اختي اللي عطات لي صاحبتي امال. ناري ما يمكنش دمار، هذا راه مسقي، عرفتوا واحد الريحة فيه، واحد الريحة فيه ما يمكنش، دمار دمار كيحمق ريحته. الله يعطيك الخير صحيبتي، عطاتني جوج ديال الانواع زوينين. امل فيه ما يجيك البخور اختي، عطيني حقي عطيني حقي راني عاشقه. لا لا يخطيك، شكرا بزاف. وداك المرة شحال هادي عطاتني هاد المبخره هادي الغزالة الزوينة، شوفوا ليا. فنيونه، ما بغيتش نضيعها، خليتها. دابا كنستعمل غير هذه اللي خديت، درت لها من هنا الالومنيوم باش ما تخسرش. ايوا اختي هذه الزين، هذه الفنون لاله وئام، هذه اختي لاله وئام في عرسها. كتحمقني هاد التصويره. في خبركم كنت باغا نديرها كبيرة ونديرها في هذا الكادر هذا اللي كيكون هنايا كندرقوا به ديك المكانه. قولوا لي اختي رايكم كي غادي تجي. عندي هذا الكادر حتى هو خاوي، دابا بغيت ندير فيه شي تصويره ديالي انا وباباها والماس في l'anniversaire. وهذه اختي بغيت نديرها كبيره، كتحمقني هاد التصويره هذه. سبحان الله طاح عليا اختي السر في عرسي، ما شاء الله تبارك الرحمن. بلاتي بلاتي اختي نبخرني، بلاتي اختي نبخرني. انت اختي انت كنضحك البنات، انا راه عزيز عليا التقشاب. المهم غادي ندير هذا البخور هنايا، درتو في هاد البواطه باش تبقى الريحة ديالو زوينه، وكنخليه هنايا في هاد ال meuble هذا اللي عندي هنايا في الدخله. واكيد فاش كنقولوا الجمعة كنقولوا اختي تسييقه حاره، كنقولوا تشطيبه حاره، القران اكيد ضروري ومؤكد اختي من اننا نبخروا الدار. ديك الطاقة السلبية سبحان الله كتحيد، كتحسي ما عرفتش، كتحسي واحد الاحساس زوين. انا بعدا من عاشقه ديال نهار الجمعه، كل ايام عزيزه عليا، ولكن اختي نهار الجمعة عندي spécial، كيعجبني داري تكون مجموعة مسيقه مقاده. هادشي راه دائما attention، ولكن اختي الجمعة ما يمكنش. بلاتي بلاتي نبدل اليد اختي، نبدل اليد. تخيلوا تقلب ليا، تخيلوا اختي تقلب ليا هاد الاش بقات من l'anniversaire، نهار l'anniversaire ديال الماس بقات كتلعب بيهم. الله واحد الريحة بخرتكم الكبيدات ديالي اختي، من العين، من الحسد، من الغيره، من اي حاجة خايبة اختي، باش تبقاو ليا يا احسن كبيدات في العالم. ايوا انت اختي شكون بحالك انت الكبيده كنبخرك. صافي دابا غنمشي كنت طالقه القران، دابا حيدتو، خفتو اختي يمشيو يضربوني بال copyright. راه سيقت، شوفوا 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 كسيكسو راه باقي كيوجد. ايوا انا نبخرو الكبيده يا اختي، الكبيده نعسات، شوفوا لي الكبيده نعسات حبيبه ديالي. انا غادا نهزها لبلاصتها. هنايا كنت بدلت ليزار ديال الناموسيه وداك الشيء، حيدت دوك الطابيات سستهم. المهم الدار 5 5، الكوزينة اختي مجموعه، كلشي مقاد، الحمام حتى هو سيقته احسن سيقه في العالم. شوفوا اختكم راه حفيانه، فاش كنكون كنسيق وتنسالي كيعجبني نمشي بالحفا، كنحس بالانتعاش في الدار. صافي دابا غادي نخليه هنايا ونخليها اختي يطلق ليا الرويحه ديال البخور. هذه البنات كنت خديت فيها شحال هذه، كان جاب ليا رضا فيها التمر معمر، وكيبقى لك هذا ديكور. دابا حاطه هنا كيحطوا فيه غير السوارت وداك الشيء هكا، الا جا عندي شي حد ولا مثلا راه دبانه دبانه يا لهوي منين دخلات اختي، اكيد حل الباب تكون دخلات ليا من الباب. كنحل الباب باش الزليج دغيا كينشف ليا. ايوا اختي ما نطولش عليكم، خليه البخور هنايا ونتلاقاو من بعد. وصافي اختي هذه هي التفويره الاخيره. دابا كندير ليه ثلاثة ديال التفويرات، كنتسنى دابا غير يطلع فيه مزيان الفوار. وهنا اختي غادي ندير من هاد السمينه هادي، شوفوا هاد القريعه، هذا السمن الحر النيت المجهد عطاتو ليا ماما، شراتو مؤخرا وذوقاتني منه. كنقول لكم مامي راه كتعطيني اختي السمن دائما، الا ما شراتوش كتصاوبوا. هذا سمن مجهد كيقولوا لي واقيلا السمن الحيل على ما اظن، وعاد غادي تبيه غادي تخلط باش يعطيها سمن كثر، زعما quantité كثر. غتاخذ الزبدة وكتصاوبوا دائما في الدار. دابا انا غادي ندير واحد المعلقة غير صغيره، راه كنت ملويه في بلاستيكه حيت vraiment مجهد مجهد. شفتو غندير غير معلقه صغيرة هنايا في المريق. وشحال سخون ما قدرتش نخشي يدي. صافي اختي نخليه يطلق. كوني كانت فايقه الماس تبدا معايا كسيكسو. كوني كانت فايقه الماس ما تخليكش تغدي كسكسو. واخا هكداك خويا كوني كانت فايقه كتاكل، ما بردش مزيان بقى سخون. ودابا اختي من بعد ما تغديت وساليت جمعت الروينه، غسلت الماعن. كلشي رديتو بلاصتو. كنقولوا اختي الراحة النفسيه، شنو هي الراحة النفسيه؟ وئام هي احسن تحميمه في العالم. حطيت اختي البيجامه ديالي هنايا اللي غادي نلبس، وحطيت les produits ديالي. كندير هاد eau thermale هذا ديال Avène، ملي كنخرج من la douche كنرشو على وجهي، vraiment خطير، كيبرد ديك الحرارة اللي كتكون في الوجه. هنايا سبراي ديال le corps ديال Yves Rocher، déodorant ضروري، ومسك ديال الطهارة بنكهه الرمان. هنايا حطيت هاد ال palette هادي لا رشقات ليا نسكسفو اختي على الحالة من بعد الدوش، علاش لا. ودابا اختي من بعد ما خديت احسن دوش في العالم كنحس براسي vraiment ارتاحيت. انا والدوش قصة حب لا تنتهي اختي. بانت فيا تحمحيمه، شوفي شوفي راه ما دايرة وانا نقطت المكياج. دخلت عطيت الوقت لراسي وفركت راسي اختي ندير هاد ال brume هادي، mais يمكنش اختي ما كرهتش انتي نعطرك. عرفتو هادي ديال Yves Rocher فيها واحد الريحة منعشه، كتحسي سبحان الله بالانتعاش. عرفتو بنتي يلا فاقت دابا، جابتها لاصدوس معايا. المهم شفت شعري غير بالفوطه، غادي نخليه بلاتي شوية حتى كيبردوا المسامات اختي ديال الراس، عاد غنمشي نشفو ديك الساعة بالسوشوار. مالكي مامي مالكي؟ واخا حبيبه ديالي. وهنا اختي غادي نسد معكم الفيديو. هاكي مامي، هاكي هادي هادي هاكي بنتي. وهنايا اختي غادي نسد معكم الفيديو، ما سخيتش بكم لكن ما بغيتش عاوتاني الفيديو يجي طويل بزاف باش نقدر نمونطيه ونحطو لكم غدا ان شاء الله. غادي نقول لكم شكرا لكم الى بقيتوا حتى لهاد اللقطة هذه في الفيديو، بوسه لكم كبيرة وكنحماق عليكم، واللي يخطيكم عليا. هذه لكم الكبيدات، سلام عليكم.